برشلونة اذا مو ميسي تطيزك طالع. اي انا اشجع ميسي، لا حد لا يصنعني، انا اشجع ميسي، لا حد لا يقول لي حبي يا اللعب يا طيز لقين، جابكم باللعب انتو، جابكم على اللعب. اوه اوه اوه، خلي جوارين يطلع، اليوم اخر يوم للبث، خلي جوارين يطلع. شرطة انا باشر رايح فدوى قلبكم. يعني انت ميسي، انا مشجع كيسي ميسي، انا مو مشجع برشلونة، انا ما اريد برشلونة، خري على ابو اجداده. انا قلت لكم انا ريالي من ذاك اليوم، ميسي طلع انا ريالي، ما اشجع ميسي، ما موجود لعب برشلونة ما جاي اشوفه، ما جاي اتابع لعبهم، لان لعبهم قرص بالقندره، جايب لعب بالقندره. انا على ابوكم يا ابو اللعب القواويد مالتكم، واحنا منا قاعدين ونتفرج مثل القواويد نشبع قهر. لا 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 لا، بعد ما راح اشبع قهر، الله يشهد. يعني ادري قوة جايبني، ما ادري هذول الشياب جايب على اساس ابن القرع. الاقتصاد مالك راح يصير ينزل بالقندره هسه بعد. لا لا ما اشجع حتى لا اشبع قهر والله. ايوه يطلع برشلونة بعد ما اتابع، ايوه ما اتابع، اروح التي بغير شيء، التي اسوي موطه، اسوي مصاصه، والله العظيم. وص وص وص. بعد ماكو عشان بعد ما اتابع ابويا القواد ما يدري صعدت خسرت. ادري كل يوم تبلعين ثلاثة قواده، شنو ايش عندنا؟ يعني شنو الوكر القطري لو هذا الغرافه، ايش فيك انت؟ كل يوم بالعه، كل يوم بالعه، كل يوم بالعه، فضحتنا فضحتنا قدام الناس، ما فرحتيني. فرحينا هي بنت القواوي، فرحينا حتى الشعب يفرح وياك، قلبنا طاق من ميسي راح لحد الان احنا بالقندره جاي نبلع. يعني انسان ريال مدريد. صرنا ثلاثة على اساس تاخذون الثاره، شو شو قمنا احنا؟ كنا للصرة ثلاثة، احنا جماعة برشلونة دائما ناكله، ما يصير يعني مده 24 ساعة الفرح مالنا، بعدين يطلع من طيزنا. كيسي كيسي زبي ميسي جايبين كيسي على اساس يعوض ميسي. حبي كيسي ممكن تطلع برا انت فرانكيشي يعني. صدق 24. راح ميسي.